عباك ضحكتني هذه مولات ال message اللي قالت لي كلش تحفة، انا نستناو في ال look الاخير. والله غير ال look الاخير خلصت عليا. ها شوفوا طما شعري الاخر ما جبدتوش même pas، ماكييتو بدا يروح، enfin درت شوية غسيل. واش تاني يا ربي، look تحفة، look تحفة، حبيتو ما كان لا look تحفة لا والو. ها راني رايحة في الطريق، راني حنتعشى دوكا عند جيجي ونحكموا الطريق ندخلوا ل Alger. ال programme هذا تاع ندخلوا في الليل Alger كان البارح، وعلى اساس اليوم نوضوا صباح بكري وندخلوا ونجوزوا la journée في Alger وما باليش وشنو ونروح لدارنا. ما كان لا programme لا يديك لا يجيبك. علاش يقول لك في الدنيا هذه ما لازمش الانسان يحسب، في الدنيا هذه ما لازمش دير les programmes، تخليها على ربي. انا من اليوم ورايح ما نزيدش نقول، شوفوا انا عجبني غير لاستيكي، ما نزيدش نقول enfin chouchou تاعي ندير programme. صاكي ديما معايا.